السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدين ومتتبعين قناة أم حفصة. نتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير وفي صحة جيدة. اليوم غنحضر معكم واحد كاب كيك سهل جدا ولذيذ بمذاق الحامض. عندنا كأس غير مملوء من الحامض، نصف كأس من الزيت، كأس غير مملوء من سكر كلاصي، 2 كيسان من الدقيق، خمارة واحدة وبيضة واحدة ونصف حامضة محكوكة. إذا على بركة الله غنبدا في تحضير الكب كيك ديالنا. في إناء كنديرو بيضة، ثم نضيف سكر كلاصي، نحركو المقادير، ثم نضيف الزيت، ثم نضيف عصير الحامض، ثم نضيف نصف حامضة، قشور نصف حامضة، نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الكيكه، كتجي رائعه بمذاق الحامض. بالنسبه للناس اللي عزيز عليهم الحامض مذاقها كيجي هائل ورائع. نضيفوا الدقيق شيئا فشيئا وبشويه بشويه، نضيف الكأس الثاني، كنحركو جيدا، كنضيفو الخميرة، بعد ما نحركوها جيدا نتلاقاو باش نوريكم المول اولا الكب كيك كيفاش غادي نوضعو الخليط ديالنا. بعد ما حركنا الخليط جيدا كيكون على هذا الشكل، بهذا الشكل. استعملت فقط كأس ونصف من الدقيق، كيشوف ليا هذا المقدار. اختاريت هاد الكبيغضات كنعمروهم على هذا الشكل، كيشيط منهم القليل باش كنخليو البلاصه فين يتنفخ لينا الكب كيك ديالنا. يمكن لكم تضبلوا الكويعدات الكويغضات ديال الحلوى، نضبلوهم على هذا الشكل باش ما يتسرحش لكم
العجين في الكواضات هكا. ممكن لكم تستعملوا داك القالب فاش كيحطوا الكواضات ديال الحلوى. انا حاليا ما متوفرش عندي، كنضبل في الكواضات ديال الحلوى هكا على هذا الشكل فقط. نخليها على الصداع ديال المنت ديالي، هي كنوضع هاد الصداع. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم وجربوهم، فهما سهلين جدا وخفاف ومبان. نتلاقاو ان شاء الله بعد ما يطيبوا باش تشوفوا الشكل النهائي ديالهم. بعد ما طاب الكيك ديالنا كيكون على هذا الشكل، كيجي المنظر ديالو حتى المذاق ديالو رائع جدا بمذاق الحامض. كيكون على هذا الشكل. رطب وشيش. نتمنى تجربوه وغيعجبكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر المشاركة باش يوصلكم كل جديد. وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.